السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. واخيرا عدت اليكم. كنتمنى ان تكون عوده موفقة، لان كانت سدات لي القناة بفضل الله وفضل واحد الشخص اللي وقف معايا من الاول حتى الاخير. تواصلت مع ناس قبل منه وقالوا لي ما غاديش ترجع لك القناة، ولكن هذا الشخص الله يكثر خيره هو وقف معايا وحاول بزاف ديال المحاولات حتى رجعت لي القناة، لان انا قناتي كانت ماشي تسدات على حساب مخالفات درتهم انا، لا، كانوا عندي سينيالات والناس كي بحال تيسينياليو ليا القناة بحال انا دايرة شي محتوى خايب، وانا ما دايرة حتى شي محتوى خايب. كما كتشوفوا فيديوهاتي من الاخر، من الاول حتى الاخر، كلهم مفيدين. بزاف ديال الناس استافدوا معايا في القناة، عرفوا معلومات، بزاف ديال الناس شراو الديور، بزاف ديال الناس وقفت معاهم في بزاف ديال الحوايج à part على الديور وهادي. ما عرفتش علاش كيكونوا، هو طبيعي لان اي ميدان تيكونوا عندك فيه منافسين وكيكون عندك فيه حساد وكياديوك واخا انت ما تكوني كتعرفيهم. وهاد الولد دار ليا حتى صفحة على الفيسبوك ودار ليا قناة احتياطيه، هي حتى هي غنبقى نحط فيها الفيديوهات، غنحط في هذه ونحط في الاخرى، لان قال لي ضروري خاصك ديري وحده احتياطيه باش تبقاي على اتصال مع المشتركين ديالك. ماشي بحال اللي وقع ليا، دخلوا عندي بزاف ديال الناس، كاين اللي جاوبتهم وكاين اللي كان عليا الضغط ما جاوبتهمش، ما قلتش لهم علاش وشنو اللي واقع. المهم الحمد لله والشكر لله، بفضل الله وفضل هذا الشخص راه رجعت لي القناة. وهاد التصاور كانوا كيرسلوهم ليا صحاب المكتب، لان كانوا كيقولوا لي جي تصور، كنقول لهم ما عنديش فاش زعما فيديو، تنشد غير التصاور بحال هكايا وكنرسلهم الناس اللي كيتواصلوا معايا اللي مهتمين. هذه راه appartement كاينه في ال centre، فيها 4 ديال البيوت، الثمن ديالها 76,000 اورو. داكشي المهم اللي عندهم كيرسلوا لي غير التصاور ديالها. دابا ان شاء الله عاد غنبدا ندير الفيديوهات، ونبدا نحط لكم الهميزات ونحط لكم، غندير دابا مجهود اكثر من الاول ان شاء الله بحول الله. هادشي اللي كاين. كنشكر كاع الناس اللي دخلوا سولوا وقالوا لي راه تندخلوا نبحثوا على القناة ديالك ما كتطلعش لينا، ما عرفنا شنو واقع. والناس اللي خافوا قالوا لي علاش بلوكيتينا، راه ما بلوكيت حتى شي واحد، بالعكس انا ماذا بيا ان تزيد تكبر القناة ديالي وتشتركوا فيها ناس اخرين ونفيد بها ناس اخرين. ما كاينش علاش غنبلوكيكم. كلكم عزازين عليا، لا اللي كنعرف ولا اللي غير كيتفرج وكيخلي لي تعاليق زوينين، ولا حتى اللي تيخليو تعاليق خايبين، لان كاين شي مرات تيكون تعليق كي كتستافدي منه. المهم هادو راه بارطمات ماشي وحده اللي كاينه. وكاينه حتى واحد المراة باغا تبيع واحد الفراش ديالها، كانت رسلاتو ليا، ماشي فراش، اتات فيه زربيه، فيه micro-ondes، فيه فران، فيه ناموسيه ديال جوج بالكورتشون ديالها، فيه واحد الماكينة الصابون، فيه واحد هذه ديال التلفازه. المهم بحال هكايا اللي عنده شي حاجة تبغى يبيعها بحال هكا يرسلها ليا، ننزلها لي في القناة، وراه موجود اللي كيشري. وكاينه واحد الطوموبيل اللي رسلها ليا واحد السيد من الطاليان باغي يبيعها، اودي. انا ما عرفتش، ما شديتش معلومات لان كنت غير رسلتها شي ناس اخرين، صافي شديتها ورسلتها لناس اخرين. هادشي اللي كاين، اللي بغى المعلومات غيجي عندي، يدخل عندي ونقول ليه. وبالنسبة لهاد الزرابي راهم مستعملين زربيه رباطيه، راه بزاف ديال الناس كيعرفوا اشنا هي الزربيه الرباطيه والثمن ديالها جديد، بان هذه راه مستعملة. هادو كلهم زرابي رباطيه. اللي مهتم يتواصل معايا، ارسلهم ليا واحد الشخص باش باغي يبيعهم. وغنقول لكم كاع الناس اللي بغى يبيع شي حاجة ولا عنده شي اتات، شي حاجة تكون باقا نقية ومزيانه، يتواصل معايا. راه كاين الناس اللي كيشريو من هنا سواء في المغرب، وبالنسبة اللي في المغرب وبغى شي حاجة كاين الناس اللي يوصلوها لك حتى للبلاصه اللي كتفاهمي معاهم عليها، كيديو من اسبانيا كاملة. المهم اي واحد مهتم، اللي عنده اتات، اللي عنده فراش باغي يبيع وهذه، يتواصل معايا ونحطوا ليه في القناة، وان شاء الله راه كيكون الشاري. واللي كاع خارج من اسبانيا راه كاين اللي يوصل ليه مثلا المغرب. وبالنسبة لهذا الشالي راه كانوا رسلوه ليا حتى هو غير تصاور، مصلوح مقاد، داكشي اللي كيبغي خاطرك، لا في الصلاح ولا في ال finition، في la piscine، الجرده. غير المعلومات ما عارفاش المعلومات ديالو كاملين، لان ارسلته لشي جوج ناس. هو ما كاينش في خيريس هنايا، كاين شوية خارج من خيريس. هانتوما كتشوفوا ب la piscine بالجرده، غير وصل ودخل. المهم اللي مهتم يتواصل معايا، انا ناخذ لهم المعلومات شحال داير وشحال المساحة ديالو والموقع ديالو بالضبط. ومرحبا بالجميع. كنتمنى نكون فدتكم اليوم في هذا الفيديو، وهذا درتو غير باش تعرفوا بان راه القناة ديالي راه رجعت ليا الحمد لله والشكر لله. وما تنسوش غنحط لكم الرابط في صندوق الوصف ديال القناة الاخرى تابوناو فيها، باش انا غنبقى نحط مرة هنا ومرة هنا احتياط، ما نبقاش ندير الخطا اللي درت شحال هذاك، ندير قناة وحده ملي تسدت صافي. وغنحط الفيسبوك حتى هو، هو اللي لما تواصلتوش معايا في الواتساب تواصلوا معايا في الفيسبوك. مرحبا والف مرحبا بكل شيء، و هادشي اللي كاين.